السلام عليكم يا عين خالتكم. خذوا بطار الأمهات، حرقوا قلوبنا يا عين خالتك. بدكم تقتلوه برصاص رحيم؟ إلا بدكم تقتلوه بسكين رحيمي؟ لا يا عين خالتك، حيشة سامعين خوزقوه وابعتوه لعند امهاتهم مثل ما حرق قلوبنا يا عين خالتك. رح لشبان بيسوى كل دول العربية، ودول العربية عم تقاتلنا. نحن مسلمين بإذن الله، نحن صابرين بإذن الله، نحن صابرين بإذن الله. بطلب منكم طلب تخوزقوه وتبعتوه على كل الشاشات، تبعتوه على كل الشاشات. رح لشبان وابوهم لحقهم يا عين خالتك، وضلينا نحن، ضليت وحدة بس لا نقهر ولا تعذب. نحن صامدين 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 بإذن الله. حرق قلوبنا هالبشار الكلب، وإسا عم يبعث لنا دول العربية تضربنا، عم يبعث لنا الطيارات. وهاي بنت الكلب الطيارجي دخيلكم إذا بتعلق في ايديكم، لك نتفوها احرقوها، بس بقى لا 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 تشوهوا فيها. عدنا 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 مرة بس، ولكن حببوها موتوها. هسه عم تضربنا هيك دول العربية. نحن أملنا كان أملنا في الله في دول العربية يعملوا فينا هيك. وجونا اليوم، اليوم اجونا ضربونا، ضربوا المدارس، ضربوا الفرن، البنات الصوامنة تنتين، ولك خربت الدنيا، ولك نهدنا أعصابنا. لك ايش بدي أقول لأقول، ايش بدي أقول لأقول؟ أطفالنا عم تبكى وعم تنظلم، ايش عم نقول؟ صار معنا مرض، الله يكون بالعون. نحن صابرين صابرين بإذن الله، إذا ما بيضل منا ولا واحد.